والنهارده عندنا مفاجأة. أيوه مفاجأة. صح. إيه المفاجأة؟ مفاجأة بجد مش هزار. مفاجأة حقيقية. ممكن تقول ايه المفاجأة قبل ما نعجز؟ عشان المفاجأة مش تبقى حلوة في الشيخوخة. ايه المفاجأة؟ مفاجأة حقيقية. إيه هي؟ إيه هي؟ بسم الله ما شاء الله. هذه هي المفاجأة. فجأة يابا مش شايفين. الله ينور. ما لقيتش لقطة أبعد من كده. أقول لك على حاجة، خليك أنت في الاستوديو وابعت المصور بالكاميرا يصورك من أبو المطامير عشان ما نشوفش خالص. بعد إذنك قرب كلوز كده عشان نشوف بس. هذه هي المفاجأة اللي قدام حضراتكم. عارفين إيه طبعا اللي قدام حضراتكم ده؟ ده؟ لا ما تقولش موتوسيكل. معلش أسئلتك صعبة قوي. دي شنطة وجواها فلوس صح؟ هيكون عندنا هذه المفاجأة اللي أنا بقولها لحضراتكم وبعلنها لحضراتكم على الهواء. هذه حقيبة بداخلها 1,000,000 جنيه نقدا. حضراتكم شايفين اهو، دول 1,000,000 جنيه اللي قدام حضراتكم. وتشرف بمن سيفوز بال1,000,000 جنيه في ليلة القدر يتسلم هذه الجائزة على الهواء مباشرة. 1,000,000 جنيه جايزة هتتسلم على الهوا؟ لا ده موضوع كبير، ده ما يعديش كده ده. صدق أو لا تصدق، صدق أو لا تصدق. ما قلتلناش بقى ال1,000,000 جنيه الجايزة دي اللي هيكسبها ازاي؟ نجاوب على السؤال، نبعت على رسالة على 23 24 أو اتصال على 23 24. نتكلم على 23 24، نبعت رسائل أو اتصالات على الرقم اللي قدام حضرتك 23 24. رسائل اتصالات الاثنين. كلما اتكلمت أكتر، كلما بعت رسائل أكتر، أكيد الفرص بتكون أكتر. 23 24 23 24. حضرتك في سؤال، حضرتك او حضرتك بتجاوب على السؤال مرة 20 مرة زي ما انت عايز. كلما بعدت اكتر، كلما تحدثت اكتر، اتكلمت اكتر، تزيد فرص الفوز بهذه الجائزة الاكبر. الاجابات الصحيحة هي اللي هتدخل السحب. هنخش سحب ونجاوب على سؤال ونبعت بقى على الرقم بالاتصال او بالرسائل. وانا عارف السؤال زي اللي كان بيجي على القنوات بتاعت النايل سات، لو يجيبوا صورة إلهام شاهين ويداروها ويقول لك يا ترى مين اللي في الصورة، رونالدينيو ولا ريكو ولا الفنانة إلهام شاهين ولا الأندرتيكر. عارفها أنا الأسئلة دي. الإعلان الفائز أو الفائزة اللي ربنا يكرمه ويكرم الجميع يا رب، ويكرم الجميع يا رب. مين هو اللي هيكون أو مين هي اللي هتكون مليونير صدى البلد؟ مين؟ يا رب يا رب. ادخلوا شاركوا 23 24 اتصال أو رسالة، جاوب على السؤال أو جاوب على السؤال. وليه لأ ممكن تكون صاحب النصيب، وليه لأ حضرتك ممكن تكوني صاحبة النصيب وتشرفيني هنا أو تشرفني هنا إن شاء الله في ليلة القدر، عشان أقول لكم مبروك مبروك. هيقول للكسبان مبروك، أنت تقول له الله يبارك فيك. المعلومة كلها تتقال في دقيقتين. عندنا مسابقة وهتبعتوا على الرقم رسائل أو اتصال، تحلوا السؤال وتخشوا السحب. خلاص ارجع للحلقة هتلاقيها اتقالت في 11 دقيقة. ليه؟ لأن اللي اتقال عاملين لحضراتكم مفاجأة. مفاجأة 1,000,000 جنيه على الهوا، واللي يكسب يا رب. حضرتك تسألني تقول لي ازاي اشترك في المسابقة؟ اقول لحضرتك حاجة بسيطة جدا، رسالة او اتصال على الرقم علشان تبقى في المفاجأة لحضراتكم. نعم 1,000,000 جنيه على الهوا، واللي يكسب يا رب. حضرتك بتسأل ازاي اشارك في المسابقة؟ اقول لك حاجة بسيطة جدا، رسالة او اتصال على الرقم بتاع حضرتك، تبقى معانا على طول.
في المفاجأة. أيوة مفاجأة. تكسب 1,000,000 جنيه، واللي يكسب معايا وقت أقول أخد راحتي يعني. ودايما زي ما بقول لحضراتكم في بلدنا مصر دايما الأخبار الحلوة والمفاجآت اللي احنا من ضمنها ان احنا عاملين مفاجأة 1,000,000 جنيه، 1,000,000 جنيه، واللي يكسب يا رب. ما انا مش هسكت، قاعدين بنمط فيها 11 دقيقة بنقول نفس المعلومة. عارف جهاز التسجيل عند الناس بتاعت كروت الشحن، كارت 15 ب15 وكارت ال10 ب10 طول الوقت. طيب خلينا نقول ونبقى متفقين ان هي مش جايزة، لان في ناس هتبعت رسائل وفي ناس هتتصل وفي تمن للرسالة وفي تمن للاتصال، ففي فلوس من الناس هتدفع. وخلينا نقول انت مش شايف ان هي تبقى جايزة لو وزعنا المبلغ ده على ناس محتاجاه، خصوصا في الفترة اللي احنا فيها، وهتلاقي ناس كتير جدا محتاجاه وهتلاقيهم بسهولة، وتوزعها في ليلة القدر ويبقى ساعتها جايزة فعلا. طب خلينا نفكر مع بعض كده ونفتكر، لان ده نفس النظام بتاع مسابقات اتصل على 0900 اللي كان انتشر في بداية الألفينات. هتتصل وتحل سؤال وتخش سحب وممكن تكسب. ما تيجي نحاول نفتكر كده وندرس نشوف الموضوع ده كان تأثيره ايه على الناس، كان كويس ولا وحش؟ علمهم حاجة كويسة يعني، ولا خلاهم مستنيين أي مكسب سريع وأي ضربة حظ تخليهم يكسبوا مبلغ كبير من غير لا مجهود ولا مهارة ولا شغل عمله؟ إنما طبعا في ناس هتبعت رسائل وناس هتتصل وهيجي حد يستلم الجايزة في ليلة القدر وكل حاجة. وإنت لو عايز تشارك في الموضوع ده شارك، كل واحد حر، ويقول لك ألف مبروك، تحط الفلوس في أي بنك من البنوك وتعيش بقى على الأرباح وترتاح. أما احنا بقى فنتقابل إن شاء الله الفيديو اللي جاي. سلام.